بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذا العرض الخاص بمناسبة الاقتراب من مواعيد الاختبارات. دائما ما يطرح سؤال في ذهني: هل يعقل أن يطلب من شخص عادي رفع الأثقال في بطولة عالمية؟ بطبيعة الحال الإجابة حتكون لا، لأن العضلات تحتاج إلى تغذية، إلى تدريب ومتابعة صارمة. إذا من الغباء أن نتوقع الحصول على نتائج أفضل إذا طلبنا من متعلم اجتياز الامتحان دون تدريب. لماذا؟ لأن العقل يحتاج إلى تدريب وتغذية ومتابعة مثله مثل الأعضاء الأخرى، فكيف السبيل إلى ذلك؟ نعلم أن العقل يتغذى بالأفكار. الأفكار هي التي تبني العقول. أيضا لا يتقبل إلا ما هو منطقي، وبحاجة دائمة إلى الاستقرار، فهو يبحث دائما إلى أن يستقر على معلومة، لكن مشكلته في الطريقة التي يتغذى بها. هذه الطريقة ما نسميها بالمنهجية أو منهجية حل المشكلات التي يتعرض لها. غالبا وكثيرا ما نسمع مصطلحات تدوي في مجال التربية عن منهجية قديمة، منهجية حديثة، خاطئة أو صحيحة. إذا في رأيي وفي اعتقادي على حسب التجارب التي مرت علي أنه لا توجد منهجية خاطئة ومنهجية صحيحة، ولا توجد منهجية قديمة ومنهجية حديثة، وإنما توجد منهجية أو لا منهجية. يعني إذا كنت بقادر على حل مشكلاتك بكفاءة فأنت تملك منهجية. إذا لم تستطع أن تحل المشاكل فأنت لا تملك أي منهجية، لا خاطئة ولا صحيحة. المنهجية هي التسلسل المنطقي للأفكار أثناء البحث من أجل إيجاد حل مقنع للمشكل المطروح. إذا لا يمكن أن نتخلى عن المنطق ولا يمكن أن نتخلى عن التسلسل، وبطبيعة الحال النتيجة هي الحل المقنع في جميع المجالات، وليس خاصة بمادة تخصص هذه النقطة. إذا الكثير يخطأ في أنه يربط مادة علوم الطبيعة والحياة فقط بالمنهجية، ولكن كل المشاكل التي تمر بنا إلا ولها أفكار متسلسلة منطقيا من أجل حلها، إذ أن المنطق هو المنطق، حيث لا يختلف على الفكرة اثنان بغض النظر عن صياغتها. يعني كيف أكتسب المنهجية؟ السبيل الوحيد لاكتساب المنهجية هو التدريب. التدريب متى؟ على بناء حل الوضعيات التي تدرس في القسم. لا يمكن أن نهمل وضعيات القسم وأبحث عن مجال آخر لأكتسب من خلاله أو من خلاله المنهجية، بشرط أن تكون الوضعية المشكلة مبنية وفق خطة دقيقة، اللي هي خطة تحضير الدرس من قبل المدرس، واللي يكون هنا يلعب دور المدرب أو مهندس الوضعية، ويعتمد في ذلك على المنهاج وعلى تدرج التعلمات التي تعتبر آلية لتنفيذ المنهاج. ومن هنا جاءت كلمة المنهجية لارتباطها الوثيق والشديد بالمنهاج، والمنهاج قد حضره خبراء يتوافق مع ما يحتاجه المتعلم في سن معينة وحسب قدرات معينة. ما هي مراحل التدريب التي يمر بها الطالب حتى يكتسب المنهجية الحقيقية؟ يزج بالمتدرب أو المتعلم في الوضعية رغما عنه ليشعر بالقلق والاضطراب وزعزعة الأفكار. قلنا سابقا أن العقل يهوى الاستقرار، فإذا قمت بزعزعته وبزعزعة أفكاره وجعلته أمام تناقض فإنه في هذه الحالة سوف يندفع دفعا إلى البحث عن الحل. لماذا؟ من أجل العودة إلى الاستقرار. سيجد المتعلم أو المتدرب نفسه أمام وضعية تتضمن مركز الاهتمام، لينطلق من نقطة الملاحظة والتساؤل فيتملك المشكل. إذ لا أهمية للوضعية إذا لم تتحقق الخطوة الأولى، لأنه سيفقد موقعه في مركز الاهتمام. ما هو مركز الاهتمام؟ مركز الاهتمام هو النقطة الأساسية في التكوين، والتي تجذب عين المتلقي. أي مجال ولا عمل لا بد أن يتميز بمركز الاهتمام إذا كان هذا العمل موجه إلى فئة ما. هذه الفئة احنا عندنا في التعليم هي التلاميذ، التي تجذب عين المتلقي ليدخل إلى أي عمل. وكي تكون الوضعية مركز الاهتمام على مصممها أن ينتقي الكلمات المفتاحية التي تثير المتعلم.
يضع التلميذ بعد ذلك أو المتعلم والمتدرب استراتيجية الحل، ويكون بمثابة مهندس له، يعمل عقله كماكينة أفكار، إذ تنتقل عدوى الهندسة من المدرب الذي صمم الوضعية إلى هذا المتدرب والذي يصبح مهندس الحل، ويصبح كل من المدرب والمتدرب في موضع المواجهة والتحدي. المصمم يتحدى المتعلم أو المتدرب على أن يحل الوضعية التي قدمها، والمتدرب أيضا يتحدى هذا المصمم بأنه سوف يفك اللغز. طبعا بعد أن يقوم بعملية الحل سوف يقدم منتوجا متناسقا قابل للملاحظة والقياس مبني وفق تسلسل منطقي للأفكار التي تخدم الحل. يعني وفي هذه الحالة يكون منتوجه مركب مبني على كل المعلومات التي تلقاها. كيف أعلم بأن هذا المتعلم قد اكتسب فعلا خبرة وقد تراكمت عنده الخبرات؟ إذن يجب أن أحضر له وضعية أخرى أيضا تعتبر وضعية مشكلة لكنها غير مألوفة لتقييم مدى نمو وتطور كفاءته أثناء التربص. في هذه الحالة سوف يمارس المتدرب المنهجية التي تدرب عليها أو التي اكتسبها، ويقيم منتوجه وفق معايير ومؤشرات محددة وصارمة. إذن فهنا لا بد من مصمم الوضعية المشكلة في حالة التقويم أن يضع شبكة تقويم التي فعلا تبرز من خلال تقييمه لها أو تقييمه لهذا المتدرب أنه اكتسب المنهجية، فإما أن يكون ناجحا أو فاشلا. فمؤشرات النجاح تسمح له بالتقدم، ومؤشرات الفشل تفرض ضرورة المعالجة والاستدراك، ومسؤولية إصلاح الإعوجاج تقع على عاتق المدرب والمتدرب على حد سواء. لماذا؟ لأن المدرب هو الذي كان يصمم الوضعيات، وضعيات التدريب، لربما كان الخلل في هذه الوضعيات فيعيد ويراجع نفسه، ولربما الخلل موجود في المتدرب فهو الذي لم يكن يهتم إلى المتغيرات، لم يكن يدرك ماهية هذه الوضعيات، كان في وضع الغائب الحاضر. إذن فلكي يصلح الإعوجاج لا بد من أن يتعاون كل من المدرب والمتدرب لكشف هذه الأخطاء والنقائص وإعادة استدراكها وإعادة الإدماج من جديد في وضعيات أخرى. كيف أتعامل الآن مع الوضعية في الاختبار؟ يعني بما أن هذا الشخص تدرب على وضعيات في القسم فإنه في الاختبار سوف يمارس نفس الخطوات التي قام بها. أول خطوة يقوم بها هي قراءة السياق. ماذا نقصد بالسياق؟ هو المقدمة التي تبدأ بها الوضعية. يتضمن السياق جملتين تقريريتين. الجملة الأولى تعبر عن قاعدة تم إثباتها في الدرس، أو إحدى الجملتين تعبر عن قاعدة تم إثباتها في الدرس، يعني من خلال ممارسته لتلك المنهجية والتدرب عليه. وهذا ما يشكل ما نسميه بالتعلم القار، بمعنى التلميذ يستقر على معلومات ثابتة ومثبتة ومقنعة وفق المنطق ويسجلها ويدونها في كراسة، وبطبيعة الحال يخزنها في ذاكرته. جملة أخرى تناقض الجملة السابقة. لماذا؟ لأن قلنا يجب أن تكون كل وضعية تتضمن مركز اهتمام لافت للانتباه لكي تجذب المتلقي أو المتعلم. هذه الجملة أو بهذا التناقض سوف يطرح تساؤل، وطرح التساؤل يؤدي به إلى تملك المشكلة، فإذا تملك المشكلة فإن الحل سوف ينطلق تلقائيا. نعطي أمثلة من بكالوريا شعبة العلوم التجريبية لبكالوريا 2020. إذا تناولت التمرين الثالث أو أخذت كأمثلة التمرين الثالث مثلا نعرف عليه 8 نقاط. لاحظ المقدمة لتتكون من يعني جمل بسيطة جدا وملخصة وليست طويلة حتى لا يمل المتعلم من كثرة القراءة ويكتشف الكلمات التي تمثل له مركز الاهتمام. فأطرت هذه الكلمات باللون الأصفر. إذن فالوضعية جديدة بالنسبة للمتعلم،
لم يتلقاها خلال الدرس. تتكلم عن تغيرات فيزيولوجية تحدث على مستوى المشابك المثبطة عند نضج الخلايا العصبية عند المولود. ما يعرفه من خلال هذه المقدمة هو المشابك المثبطة، اللي هي الجملة التي تعتبر التعلم القار. لكن التغيرات الفيزيولوجية ونضج الخلايا العصبية هذا بالنسبة له شيء مجهول. التمرين الثالث في نفس الموضوع في اختبار بكالوريا 2020، إذا تناول وحدة دور البروتين في الدفاع عن الذات. تكلم عن الأجسام المضادة التي تساهم بفاعلية في القضاء على الأجسام الغريبة. إذا هذه بالنسبة له الجملة التقريرية التي تبرز أو التي ترتبط بالدرس، لأن هذه معلومات مستقرة وقارة. إذا مع التقدم البيوتكنولوجي استعملت كعلاج مناعي ضد السرطان أو سرطان الثدي. وهنا طرحت مشكلة كيف تتدخل الأجسام المضادة في القضاء على هذا النوع من السرطان. نلاحظ أن المشكلة هنا مصرح بها، ومع ذلك هناك بعض الملاحظات التي سوف نقدمها. التمرين الثاني، تتأثر عملية تركيب البروتين بعوامل كثيرة، منها ما يعمل على إيقاف تركيبه، وفي هذا الإطار يسعى الباحثون على استغلال المواد المثبطة لتركيب البروتين. إذا بالنسبة لي هو تعرف جيدا على الآليات التي تسمح بتركيب البروتين، لكن لو لم يدرس في القسم ما هي المثبطات وكيف تثبط تركيب البروتين وما علاقتها بعلاج الأورام السرطانية وماذا يعرف عن مادة الريسين، إذا كل هذه تعتبر مركز اهتمام. التمرين الثاني أيضا من نفس الموضوع أو موضوع آخر في نفس البكالوريا، ترتكز خاصية التأثير النوعي المزدوج للإنزيم على شكل أو تشكل معقد إنزيم مادة التفاعل تنشأ أثناء حدوثه روابط انتقالية بين جزء من مادة التفاعل ومنطقة خاصة من الإنزيم تدعى الموقع الفاعل. إذا كل هذه المعلومات معلومات قارة موجودة في ذاكرة التلميذ لفهم كيف استغل الخبراء هذه الخاصية في إنتاج دواء ناجع مع أعراض جانبية محدودة. هذا ما لا يعرفه التلميذ، إذا أدخلناه في موقف أو في مركز الاهتمام. المركز الاهتمام هو نقطة أساسية جدا في بناء أي وضعية، وأي مدرب جيد لابد أن يعطي لها الاهتمام الكبير. وعلى هذا فإن المتدرب خلال الاختبارات يجب أن يركز عليها ويبحث عن هذه الكلمات المفتاحية التي بنيت عليها الوضعية بتأطيرها. إذا يمكن أن نطرح المشكلة من خلال التمرين الأول: ما هو التغير الفيزيولوجي الذي يحدث للمشابك التثبيطية أثناء نضج الخلايا العصبية عند الطفل ما بعد الولادة. إذن هذه هي المشكلة اللي مبنية عليها الوضعية المشكلة للتمرين. حل هذه الوضعية متى يظهر؟ بعد أن يدخل المتعلم في استراتيجية البحث التي صممها له مصمم الوضعية، وينتهي في النهاية بجزء تركيبي يقدم فيه نصا أو خلاصة أو مخططا حسب ما يطلبه المصمم حول المميزات التي تميز المشابك التثبيطية عند الحقيقية وما علاقتها بالموضوع، وهنا يتكلم فيها عن البروتينات خاصة. بالنسبة لي التمرين المتكلم عن الأجسام المضادة، رغم أنه المشكل هنا مصرح به، ومع ذلك من خلال فهم معطيات المقدمة أو السياق يمكن للمتعلم أن يطرح مجموعة من التساؤلات سوف تساعده جدا في عملية البحث. فنقول أن المشكل مصرح به، لكن هناك تساؤلات أخرى تفرض نفسها. يعني بالضرورة التلميذ ما يحش لا يتحكم في نفسه فيطرح هذه الأسئلة. مثلا ماذا يقصد بالتقدم البيوتكنولوجي لأنه لم يتعرف عليه في الدرس؟ ما هو العلاج المناعي؟ ما هي مميزات سرطان الثدي حتى استعملت هذه الأجسام المضادة للقضاء عليها؟ وهو يطرح هذه التساؤلات يكتشف أنه لم يدرس هذه النقاط، فإذا سوف تكون له، لماذا سمي مركز الاهتمام؟ لأنه من خلاله سوف يهتم هذا الشخص بإيجاد الحل. إذا بالنسبة للتمرين الثالث أو الوضعية السياق الثالث، ما علاقة تركيب البروتين بالخلايا السرطانية؟ نحن تكلمنا عن تركيب البروتين في وحدة كاملة، أن كل الخلايا تركب البروتين على أساس أن البروتين هو جزيئة وظيفية تحتاجها كل الخلايا في نشاطاتها. يعني ما علاقة تركيب البروتين بالخلايا السرطانية؟ فيما تحتاج الخلايا السرطانية هذا البروتين؟
وبالتالي ما هي آلية تثبيط الرسيل لهذه العملية. وهنا أيضا سوف يكتشفوا أن هناك علاقات كثيرة ما بين معلومات كان يعرفها ودرسها منفصلة، والآن هو مضطر إلى أن يدمجها مع بعضها البعض. نروحوا للسياق الرابع. إذا بما أن نتكلم عن التأثير النوعي والتلميذ يعرف كل شيء عن التأثير النوعي المزدوج للإنزيم، المشكلة في هذه من خلال هذا السياق ما هي العلاقة اللي موجودة بين هذا التأثير النوعي المزدوج للإنزيم بإنتاج الدواء، والذي يتميز بالنجاعة مقارنة بالأعراض الجانبية المحدودة له. لازم نعرف ما معنى كلمة نجاعة. يعني النجاعة هو الفاعلية الشديدة، والأعراض الجانبية هي الأعراض غير المرغوبة. إذا راح يزيد يتعلم. فتلاحظ كل وضعية من هذه الوضعيات حلها موجود في سياقها. إذا تملك المتعلم المشكلة عرف إلى أين يصل وماذا يبحث وما هو الشيء الجديد الذي سوف يتعلمه. إذن هذه هي الفائدة من أن التلميذ يكون عنده منهجية جيدة. لا يكفي أن يبني تعلماته في القسم فقط، وإنما يستطيع أن يحل مشكلات أخرى متعلقة بحياته، متعلقة بتمدرسه في وضعيات جديدة، رغم أن هذه الوضعيات غير مألوفة، لم يتعرض إليها سابقا. بعد أن يقرأ السياق جيدا ويحدد مركز الاهتمام، ينتقل إلى وضع استراتيجية البحث. اعلم أن مصمم الوضعية يهندس لك قالبين في موضوع البكالوريا الخاص بشعبة العلوم التجريبية: التمرين الثاني والتمرين الثالث. طبعا التمرين الأول لم أدرجه هنا لأن التمرين الأول عنده خصوصية شرحتها في فيديوهات سابقة. التمرين الثاني والتمرين الثالث ما هو الفرق بينهم؟ حاولت أني نجمع بعض أو مقارنة في هذا الجدول بالنسبة للتمرين الثاني والتمرين الثالث. إذا لخصت هذا الجدول في شكل أوجه تشابه وأوجه اختلاف. بالنسبة لأوجه تشابه، لاحظ أنه كلاهما يعتمد على تطبيق وممارسة الاستدلال العلمي بتجنيد الموارد المكتسبة في حل مشكل ضمن وضعية جديدة لم يتناولها المتعلم في القسم. هذه الميزة التي تميز كل من التمرين الثاني والتمرين الثالث لا نجدها في التمرين الأول، لأن التمرين الأول مبني على استرجاع المنظم والمهيكل للمعارف في شكل مقال علمي يبدأ بمقدمة وعرض وخاتمة، بينما في هذين التمرينين ما نريد أن نختبر فيه التلميذ هو قدرته على ممارسة الاستدلال العلمي، بمعنى قدرته على إنتاج المعرفة. ولكن هذا الإنتاج للمعرفة ليس من العدم، وإنما من موارد سابقة مكتسبة خلال وضعيات الدروس. لذلك حتى تكون أو يكون التقييم حقيقيا يجب أن تكون الوضعيات جديدة وغير مألوفة. النقطة الثانية التي تشترك بين التمرين الثاني والثالث أننا نأتي إلى مفهوم تجنيد الموارد. ما معنى تجنيد الموارد؟ تجنيد الموارد لا يعني موارد مجندة. هذه العبارة غاية في الدقة وفي الأهمية. إذن وإنما القدرة على التوظيف وتحريك هذه الموارد وليس استرجاعها. كنقول موارد مجندة معناها استرجاع معارف فقط ووضعها في إطار للإجابة عن سؤال بشكل مباشر. هذه نمارسوها غالبا في التمرين الأول. لكن عندما نقول تجنيد موارد فنحن نريد أن نوظف ونحرك هذه الموارد حسب ما تستدعيه الوضعية، يعني حسب المشكل الذي يطرح بعد قراءة السياق. لا يمكن أن يتضمن لذلك هذه نقاط أساسية. لا يتضمن التمرين أسئلة تعرف مباشرة ككتابة البيانات أو التعرف على البنيات، وإنما استعمال هذه الموارد لبناء الحل. إذا وجدت أي تمرين نسميه التمرين الثاني أو الثالث وجدت فيه كتابة البيانات أو أقول لك تعرف على هذه البنيات إلى آخره، فإن هذا البناء أو هذا التصميم خاطئ ولا يخدمك في البكالوريا. كلاهما ينطلق من سياق كما شرحنا سابقا بطرح المشكل المقصود بالحل إما بشكل ضمني أو مصرح به، وهذه ناقشتها سابقا. هذه أوجه التشابه اللي نوجدوها بين التمرين الثاني والتمرين الثالث. أوجه الاختلاف:
إذن أوجه الاختلاف هي اللي تخلي التمرين أو أحدهما يتميز عن الآخر. بالنسبة للتمرين الثاني، تجنيد الموارد المعرفية والمنهجية، يعني هذا شيء يميز التمرين الثاني، أننا الموارد المعرفية اللي قريناها رايحين نجندوها، مثلا كما في التمرين أو الوضعية هذه. أيوة، هذا تمرين ثاني تكلم عن تأثير النوعي المزدوج للإنزيم، إنزيم مادة التفاعل. إذا كل هذه المعاني، كل هذه المعارف اللي قريناها فيما يخص وحدة الإنزيمات سوف نجندها كمعارف، ولكن لحل هذا المشكل اللي هو خاص بإنتاج دواء ناجع وأعراض جانبية محدودة. يسمى الخبراء استغلوا، إذا لم تبقى هذه المعارف الخاصة بالمعقد الإنزيمي كمعارف علمية فقط، وإنما طورت وتم وأصبحت ملموسة، أصبحت على شكل دواء ناجع وأعراض جانبية محدودة. هذا هو ما نقصد به تجنيد الموارد المعرفية والمنهجية. المنهجية نقصد بها كيف أستغل الوثائق الجديدة الغير مألوفة لكي أكتشف أن هذه الوثائق على صلة وعلى علاقة بنفس المعارف التي بنيتها في الدروس. استعمل في هذا التمرين أنماط أخرى للاستدلال، يعني لا نستعمل المسعى العلمي، وهذا حنتكلم عليه في التمرين الثالث. يركز على خطة البحث التي يتم فيها توظيف أكبر قدر من المعارف والقدرات المتعلقة بالموضوع. ما يميز هذا التمرين أننا عندما ندرس السياق ونطرح المشكل نمر مباشرة إلى البحث عن الحل. إذن فلا ندخل في مسائل علمية. نميز المسائل العلمية ماذا نقصد به؟ يتكون من جزئين أيضا من مميزاته يخدمان خطة البحث. الجزء الأول معطيات ضرورية لإدراك المشكل، إذ لم يكن مصرح به، يعني إذا كان السياق ما صرحليش بالمشكل فإن هذه المعطيات تزيد تعطيك فكرة على المشكل في بداية التمرين، أو معطيات متعلقة بفهم أكثر للمشكل. الجزء الثاني دائما يجي فيه الإجابة عن المشكل المطروح. إذا بالنسبة للتمرين الثالث، إذا راح يركز على تجنيد الموارد المنهجية. إذا هنايا لاحظوا الفرق، الموارد المنهجية ضمن مسعى علمي، أي ممارسة الاستدلال العلمي التجريبي الافتراضي اللي هو يميز العلوم التجريبية، حيث يكون المتعلم هو منتج معرفة بداية من اقتراح الحل كفرضية. وهذا هو الفرق. الفرق هنا لا توجد فرضية، لأنه الوضعية لا تستدعي الافتراض، ما يكونش فيها القدرة على الافتراض، فنروح للبحث مباشرة. هنا الحل يكون على شكل فرضية اللي تعتبر محل مؤقت، ثم ينتقل إلى التحقق من صحة هذه الفرضية وإعادة تركيب الحل. يركز على توظيف القدرات فيما يخص الاستدلال العلمي، التبليغ والتواصل، التحكم في التقنيات، التحكم في المعلومات، يعني كأنه ينجز درسا جديدا بنفسه. يعني هنا يصبح المتعلم قريب جدا، أو المتدرب قريب جدا من فكر المدرب. يتكون من 3 أجزاء. الجزء الأول يتضمن معطيات قابلة للاستثمار في اقتراح فرضية منطقية أو أكثر. الجزء الثاني معطيات قابلة للاستثمار عبارة عن شروط ونتائج تجريبية تختبر الفرضية أو الفرضيات. والجزء الثالث خلاصة الحل، تقدم نصيا أو في شكل مخطط أو رسم تخطيطي وظيفي. إذا هذه التمارين الثاني والثالث أكثر شيء ننصحكم باش تدربوا عليه هي تمارين البكالوريا، خاصة 2019 و2020، وبهذا تصبح كفءا حقيقيا ويمكن لك أن تشارك في البطولة. تحياتي، أحبكم بلا حدود.